مش لازم يا ماما كل شويه تطلعي تليفونك وتصورها، ماما لازم تتاكدي الاول. مش اي حد حاطط شنطه على رجله تمام يبقى هو لازم يكون بيتحرش بيكي. مش كل الناس دماغها مريضه شبه الناس التانيه يا ماما. اتاكدي الاول يا ماما، مش لازم كل شويه ترفعي تليفونك وتصوري، في ناس مظلومه ماما. ما هي اصلا هي عمرها ما هتصور غير لو هي حصل معاها حاجه. لا في ناس بيصوروا عادي، ورجاله ما بيعملوش حاجه، حاطين شنطه على رجلهم عادي، بيقولوا لهم انت شيل الشنطه وانت حاطط ليه، خلاص بقى دماغهم مسوسه خالص. هل انت كنت في الموقف ده؟ لا يا صاحبي ما بقاش موجود، بس ببقى شايفهم على التيك توك كلهم. بس انا اقول لك على حاجه، مفيش واحده اكيد هتتبلى على واحد او تقول ان هو بيتحرش بيها او بيعمل معاها حاجه. دي المشكله بقى، ان هو لازم عشان بنت تكون هي اللي مظلومه والولد هو اللي ظالم. مش لازم، عادي في ناس ياما مريضه، بس ايه لازم تتاكد برضه، مش اي حاجه ايه ارفع تليفونك وصور. بس هم بياخدوا حقهم بكده. ايوه ماشي لما يبقى ليهم حق، اما مش اي حد والسلام وخلاص، عشان هم عارفين ان الناس لما تشوف كده خلاص دي بنت فايه هي اللي عندها الحق. اما هم اسمه ده اي ولد يبقى غلطان وبتاع. مش لازم يا صاحبي، في ناس مريضه بس في ناس رجاله وتمام عادي. ماشي بقول كده مش كل الناس زي بعضها، بس في كتير بيعملوا كده، ولما تصوروا خلاص الموضوع اتسلط عليه الضوء وخلاص ما بقاش في حد بقى يعمل ماشي كده. تمام، خلي بالك برضو، بس لما تتاكدي خالص اللي هو خلاص كده راجل مش تمام صورت. اما مش ايه حاسه ولا حاجه تقوم ماسكه مصوره وبعتها على طول كده، اللي هو رجول شك بس. هقول لك على حاجه، البنت مفيش حد هياخد لها حقها، دي الطريقه اللي تعرف تاخد حقها بيها. ما انا فاهم برضو، بس يعني لازم برضو نحسن الظن، مش لازم كله يبقى كده. يعني انت دي وجهه نظرك صح؟ وجهه نظر الصراحه. انا مش معاك في كده. انا بقول لكل بنت اي موقف يحصل معاكي في المواصلات في اي مكان حسيتي باي حاجه غلط صوري وخدي حقك. بس اتاكدي يا ماما، اتاكدي، مش لازم يبقى على طول هو متحرش يا ماما، خلي دماغك سالكه شويه. هو انت اكيد بتقول كده، انا مش هدخل جوه نيتك برضه، بس خلينا افهمك صح. بس انا بقول لكل واحده بتتفرج على الفيديو لو انت ليكي حق صوري وخدي حق. حرام يا صاحبي، انت مش شايف كاسبيننا كام جوله دلوقتي على تيك توك؟ كل شويه واحده تطلع تليفونها وتصور، مش كاسبين ولا جوله احنا خالص. كاسبين ايه؟ دي مالهاش علاقه بالجولات. انت بتقول ايه؟ ما هو صاحبي برضه ما صاحبي ده حق يا صاحبي، ده حق، ده هو شرف. بين عندك اخوات بنات؟ عندي اخوات بنات. تقبل على اي حد ان هو يتحرش باختك؟ لا طبعا يا صاحبي. انت قلت ايه دلوقتي؟ لا طبعا. ليه بقى؟ مش عشان انت مش هتقبل كده. ولا اقبل كده على بنات الناس، بس برضه في ناس كده بتبقى موسوسه حبتين ثلاثه زياده عن اللزوم، ده الكلام موجه ليهم هم. اما الناس التانيين انتوا تمام 100 مفيش طالما حاجه. انت عندك اخوات بنات يبقى ما ينفعش تقول كده. ليه؟ عشان زي ما انت مش هترضى على اختك كده يبقى ما ترضاش كده على بنات الناس. صح. وكلمه اخيره اقولها لك بعد اللي انت قلته ده، تجيل مش نافع.